شوية الزبدة وشوية العسل ضروري، وبسم الله. ما يمكنش. ايوا يا سيادي، اليوم اختكم شهية المخنفر مع زبيده وعسيله. هادي ما درتو. الوصفة ديال اليوم مختلفة واحد شويه، بلا بيض وبلا حليب. وفي bol غادي ندير 6 ديال الكيسان ديال الماء اللي كيكون دافي غادي للبارد. غنزيد عليهم 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الفينو. عندي هنايا 2 كيسان ونص ديال الدقيق الابيض، وعندي شوية ديال الملحه، شوية ديال السكر، الخميره ديال الخبز، قبيصه ديال الملحة وربعه المعالق ديال. كنخلط كلشي بالخلاط اليدوي هو الاول حتى كينسجموا ليا العناصر، ومن بعد كنزيد لهم جوج خمارات ديال الحلوه. كنعاود نخلط كلشي مزيان بالخلاط، ومن بعد كنجيب ال mixeur ولا اي حاجة كتخلطوا بها ونخلط مزيان. ملي نخلطو نخليه حتى كيخمر. ملي كيخمر هذا هو الشكل ديالو. كناخذ واحد المقيله، كندهنها بشوية ديال الزيت، وكندير الخليط ديالي ديال المخنفر، نخليه حتى كيبدا يطيب من التحت وكينشف شوية من الفوق، وكنقلبو على الجهتين. هاد الوصفة خطيرة بزاف، غادي توليو مدمنين عليها.